عمرك سألت نفسك ليه فلان اللي ما بيعملش ربع مجهودك الناس كلها بتعمله 1000 حساب وبيقفوا انتباه لما يتكلم، وانت اللي بتشيل الكل على كتافك وتيجي على نفسك بتتركن على الرف وكأنك مش موجود؟ ليه دايما طلباتك متأجلة وزعلك ملوش تمن ومجهودك مش متشاف؟ أقولك على التقيلة، المشكلة مش فيهم، المشكلة فيك انت، أو بالتحديد في حاجة واحدة أنت بتعملها كل يوم بنية صافية وفاكر إنها صح، بس هي اللي بتدمر قيمتك بالبطيء في عيون اللي حواليك. حاجة لو ما بطلتهاش فورا عمر ما حد هيعمل لك حساب، حتى لو ولعت صوابعك 10 شمع. إيه هي الحاجة دي؟ كمل معايا الفيديو ده للآخر عشان تفهم الفخ اللي أنت حابس نفسك فيه من سنين. بس قبل ما نكشف السر، لو دي أول مرة تشوفني ومهتم تفهم الخبايا النفسية وتكون النسخة الأقوى من نفسك، ما تنساش تشترك في قناة الخط الأسود وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. هات قهوتك وركز معايا في كل كلمة. خلينا نوصف حالتك الأول ونحط إيدينا على المشكلة. أنت غالبا الشخص اللي بيتقال عليه الجدع بزيادة، اللي بيلغي مواعيده عشان يلحق صاحبه اللي في مشكلة، اللي بيطبق في الشغل عشان يشيل شغل زميله اللي اتدلع وراح نام، واللي بتيجي على صحتها ومزاجها وأعصابها عشان خاطر عيلتها يتبسطوا. أنت دايما موجود، دايما بتسد الخانات الفاضية في حياة الناس، بتدي وبتدي وبتدي، ومستني اللحظة اللي الناس هتيجي تطبطب عليك وتقولك احنا مقدرين تضحياتك، كتر خيرك. حاسس انك كل ما تقدم تنازلات رصيدك عندهم بيزيد، بس خلينا نكون صرحاء على المكشوف، وده ما بيحصلش، صح؟ العكس تماما هو اللي بيحصل. كل ما تدي أكتر كل ما بياخدوا منك أكتر، بوش مكشوف ومن غير حتى كلمة شكرا، كأنه فرض عليك. بتسأل نفسك بالليل وانت حاطط راسك على المخدة والناس كلها نايمة، هو أنا قصرت في إيه؟ هو أنا وحش؟ ليه ما بلاقيش حد جنبي لما بحتاجهم؟ الحقيقة يا سيدي إنك ما قصرتش خالص، انت عملت كل حاجة بزيادة لدرجة إنك لغيت وجودك، بس وانت بتعمل ده وبطيبتك دي ضغطت على زرار التدمير الذاتي لقيمتك وهبتك. الغلطة دي أو الحاجة اللي لازم تبطلها حالا وبتعملها بدون وعي منك هي إنك تكون شخص مضمون ومتاح بزيادة عن اللزوم. أيوة، زي ما سمعت كده، متلازمة الشخص المضمون اللي ما بيعرفش يقول لأ. انت تحولت لشيء موجود ومتاح طول الوقت، والناس بطبعها البشري البحت بتنسى تقدر الحاجة المضمونة. تخيل معايا إن عندك حنفية في البيت بتنزل مية عذبة 24 ساعة، هل هتهتم بيها؟ هل هتقف قدامها كل يوم تقولها شكرا إنك شغالة؟ لا طبعا، هتاخدها كشيء عادي ومسلم بيه. بس لو المية دي قطعت يومين هتلف تدور عليها وهتعرف قيمتها الحقيقية وهتدفع فلوس عشان ترجعها. انت بقيت عامل زي الاستبن في عربية غيرك، الناس بتفتكره وقت الزنقة، وقت الكاوتش ما ينام والمصايد تزيد يجروا عليك الحقني يا فلان، ولما الدنيا تروق وتتصلح بيرجعوا شنطة العربية ويقفلوا عليه في الضلمة ومحدش بيسأل فيه ولا بيفتكروا في الفرحة. انت اللي رضيت تلعب دور الاستبن لانك خايف تزعلهم، خايف لو قلت لا يمشوا ويسيبوك، فاكر ان قيمتك في كونك بتاع كله. عمرك شفت حد بيدخل محل هدوم عامل تصفية وتخفيض 90% وبيتعامل مع اللبس باحترام؟ لا، الناس بتمسك الهدوم ترميها على الارض وتدوس عليها. بس نفس الناس دي لو دخلت توكيل ماركة غالية بيمشوا على صوابعهم وبيخافوا يلمسوا الحاجة اللي تبوظ. وقتك اللي بتوزعه ببلاش على كل من هب ودب ملوش اي قيمة عندهم، ده اوكازيون. طاقتك اللي بتستنزفها في حل مشاكل غيرك بيعتبروها حق مكتسب مش فضل منك. تنازلاتك المستمرة ما بتتشافش على إنها جدعنة وأصالة، دي بتتشاف على إنها ضعف وقلة حيلة، أو سوري في الكلمة سذاجة، وإنك ما عندكش حياة خاصة بيك ففاضلهم. إحنا بنعامل الناس بالطريقة اللي هم بيسمحوا لنا نعاملهم بيها. انت اللي حطيت الكتالوج بتاعك للناس وكتبت عليه في أول صفحة بالبونت العريض متاح للاستخدام في أي وقت وبدون مقابل، وتقدر تدوس علي عادي، أنا ما بزعلش. الناس بتحترم اللي بيقول لأ وعارف قيمة نفسه وما بيتهزش أكتر 100 مرة من اللي بيقول حاضر وهو مكسور عينه وخايف من زعلهم. طيب والحل؟ إزاي نبطل الحاجة دي ونسترد قيمتنا من غير ما نتحول لناس شريرة أو أنانية؟ الموضوع محتاج تدريب ووعي، لأن العضلة اللي متعودة تقول حاضر بقالها سنين محتاجة تتمرن عشان تعرف تقول لأ بقلب جامد ومن غير تأنيب ضمير. أولاً، بطلوا الرد الفوري. دي قاعدة ذهبية، حطها حلقة في ودنك. لما حد يطلب منك حاجة ما تقولش على طول وتدبس نفسك عشان بس ترضيه. عود لسانك على جملة هبص في جدولي وارد عليك، أو سيبنا أشوف ظروفي الأول وأبلغك. الثواني دي بتديك فرصة تفكر بعقلك مش بعاطفتك. هل أنا فعلا قادر أعمل ده؟ ولا هاجي على صحتي ووقتي تاني؟ هل الشخص ده يستاهل ولا بيستغلني؟ ثانيا، اتعلم تقول لأ ناشفة قوية ومن غير ما تقدم كشف حساب ومبررات. احنا بنعشق التبرير عشان بنحس بالذنب، بنألف قصص وحوارات وممكن نموت حد من عيلتنا في القصة عشان نثبت إننا معذورين. لأ،
أنا بعتذر جدا، مش هقدر أعمل ده، نقطة ومن أول السطر. التبرير الكتير بيدي فرصة للي قدامك إنه يجادلك ويضغط عليك ويحسسك بالذنب أكتر ويطلعك غلطان. لا، جملة كاملة مش محتاجة شرح. ثالثاً، خليك جاهز للابتزاز العاطفي. أول ما هتبدأ تحط حدود، الناس اللي كانت متعودة على خدماتك المجانية هتلعب بيك كورة، هيشغلوا لك اسطوانة: يا خسارة انت اتغيرت قوي، ما بقتش بتاع زمان، العيش والملح هان عليك، ده فخ إياك تقع فيه. هم مش زعلانين عليك، هم زعلانين على المصلحة اللي راحت منهم. اقف ثابت وما تبررش موقفك. رابعاً، اتقبل زعلهم في البداية بصدر رحب. أول ما هتقفل الحنفية المجانية وتقول لأ، هيتجننوا. ما تتهز الشعر فيك، ده رد فعل طبيعي جدا من ناس اتسحبت منهم امتيازات. مع الوقت الزعل ده هيتحول لاحترام غصب عنهم، لأنهم هيعرفوا إن ليك حدود مش مسموح لحد يتخطاها، وإن وقتك ليه تمن غالي. خامساً والأهم، استثمر طاقتك دي في نفسك. الوقت اللي كنت بتضيعه في حل أزمات الناس اللي ما بتقدرش، حطه في شغلك، في صحتك، في تطوير مهاراتك. لما هتبني لنفسك قيمة حقيقية، الناس هتيجي لحد عندك تدور على رضاك مش العكس. في النهاية، الحياة أقصر وأغلى من إنك تعيشها في دور الكومبارس اللي بيسند الأبطال عشان بس يرضوا عنه ويسقفوا له في الآخر. الناس مش هتعملك 1000 حساب غير لما أنت تعمل لنفسك المليون حساب الأول. وقتك غالي، مجهودك غالي، وصحتك النفسية خط أحمر مفيش تفاوض عليه. بطل تكون الشخص المضمون، بطل تكون اللي استبن. ابدأ من النهاردة، ارسم خط اسود عريض بينك وبين اي حد بيستنزفك او بيقلل من قيمتك او بيتعامل معاك كحق مكتسب. اختار نفسك من غير ذنب، خليك قوي ومستقل، وصدقني نظرة الناس ليك هتتغير 180 درجة، وهيبدأوا يشوفوك بالحجم الحقيقي اللي تستاهله. اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.